السلام عليكم ورحمة الله متتبعي صفحة أثاث مستقبل العلمة. اليوم راح نعرض عليكم مجموعة من غرف النوم المتوفرة حاليا في ورشة أثاث مستقبل العلمة. اللي حاب يعرف سعر كل موديل راهو موجود داخل الصفحة مع فيديو خاص به بكامل التفاصيل. هذو les modèles كامل اللي راكم تشوفوا فيهم راه موجودين داخل الصفحة، وكل وحدة راهو كاين فيديو تاعها مع الشرح وكامل التفاصيل بالاسعار وكل شيء. كما راكم تشوفوا هذه مجموعة من غرف النوم المتوفرة حاليا. كما تقدروا تزورونا وتجيو تشوفوهم بعينيكم. المقر تاعنا مدينة العلمة حي قوطالي. ارقام الهاتف تاعنا راه موجودين في الصفحة. هذه كما قلت لكم مجموعة من غرف النوم المتوفرة حاليا في ورشة أثاث مستقبل العلمة أو معرض أثاث مستقبل العلمة. كما راكم تشوفوا حتى النقل راه متوفر عندنا 58 ولاية، لأن أثاث مستقبل العلمة صدق ومصداقية. الشمبرة تاعك كي تديها منا توصلك كما راك تشوف فيها. واللي حاب يزورنا قلت لكم مرحبا به في اي وقت. المقر تاعنا مدينة العلمة حي قوطالي. نعرض عليكم ارقام الهاتف تاعنا والصفحة تاعنا. تقدروا تتصلوا بنا في اي وقت. والسلام عليكم ورحمة الله.